كيف؟ كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ لاباس الحمد السلام لله. عليكم اخوتنا خواتاتنا مشاهدين ومتابعين، كي داير نتوما؟ بخير؟ كي داير الاحوال عندكم؟ ياك بعدا كلشي هاني، ما كاين لا فيضان ما كاين حتى حاجه؟ الحمد حتى لله. حنا الحمد لله، اللهم لك الحمد. اوي. الكبيرة هاني جاية مفلسه. ضربوا علينا الزرق. السلام عليكم، كي داير؟ ايوا غادا نتسالى شوية في هذا الريح وفي هذا الشتاء وفي شوف هذا. بحال كاين ريح حتى نخرجوا نمشيو ندلعوا دابا معاه. راني شفت قضية شويه. الحمد لله. واش غنديروا اخويا؟ الحمد لله غنمشيو نعزيو على واحد الناس وبعاد شويه، غنمشيو على رجلينا. ديري الرياضة النيت. نلحقوا نطيحوا الوزن يا شويه. بعدا راه ما كاين البلاصة اللي غادا، لا راه ما كاين لا واد لا والو. بعيدة. عاد جبال. لا لا مزيانه غادي الحمد لله. عمري غدا. غير مع ناكلوا مع نصليو مع نقابلوا دار مع نضرب قابله على الميزانه، انا غنبقى مقابله حتى نولي معزة، نبقى نترعد الله حداهم. غادي نمشي. ايوا واش غنقول لك، الحمد لله. الرحيم مع الحباب. شحال هادي ما مشينا، وهاد المراة مسكينه راه شي سيمانه وزيادة حنا عاد لحقتها، عاد لحقتها مسكينه النوبه، وغنمشيو نعزيو والحمد لله. غادا لشبيبيش. أيوا. باش غندير؟ غادي خدت انا غادي خدت بنت هذاك. في فاجعة، تدخل في فاجعة. هي بنت هذه. ما عارفاش يعني. هي هذه المرأة فاطمة. خوتها من باها. ياك بنت على بالطاهر. وهي خوتها من باها، عمري كنت عارفها انا كاين. وتا انا ما عارفاش، انا واخا غادا نعزي كاع واخا انا غندير اللي لازم عليا بحالي بحال عيالي. نعيمه مشات صيفطتها مشات تعزي وانا كنضحك عليا ديك اختها ولا مش اختها. دغيا غتشديها. هذيك عاد تلبسها. غادا ندوزو على عزيزه لقينا شوية تشرا. ايوا مزيان، طريق سلام. الحمد لله، اللهم لك الحمد. واش غادي ندير؟ ايوا عمي رشيد، واحد الكلمة لخوتنا المشاهدين ان شاء الله بحول الله في هذا رمضان. المشاهدين تحياتي لكم بزاف وكنشكركم ومتابعينا، شكرا شكرا على المتابعة ديالكم. الله يحفظهم لينا. الله يحفظكم وينجيكم ويطول لنا في عمركم، والله يجعل كل شيء يكون بخير وعلى خير. امين. ورحنا الحمد لله حنا رحنا بعاد من الويدان، كيسولونا الناس مساكن واش ما واش لحق لكم الواد، واش عندكم شي فيضان؟ أيوة. لا خوتنا حنا الحمد لله حنا جينا طالعين نساكن في الجبل، ان ذاك الواد به اللي طالقو بعيد علينا. حنا حدانا الواد فعلا، ولكن تقرا في المقرن هذاك دابا كاين كيصبو وكاينه ورقة وعاد واد به هادنا تلاقاو عليهم مساكن هما جايين خدام كاين محاط فيهم عندهم لوطا ما عندهمش فين يمشي، حنا عندنا الشعاب لاقين علينا. كاين اللي عارفه دابا، كاين اللي جات هنا وعارفه كيفاش. دابا راه ما عندنا ما فينا حتى شي حاجة زوينة على التعامل، راه حنا خوت الحمد لله في دم الاسلام، وراه شي تيسول على شي، واخا دابا هما بعاد مساكن كيسولوا علينا وحنا لا وقعت شي حاجة كنسولوا عليهم، ما كاين حتى شي حاجة على التعامل، والحمد لله على كل حال. عندنا على البرد هو اللي عندنا راه تيدينا ويجيبنا حنا الحمد عندنا لله. الواد فعلا الا كان حامل كنهبطوا حداه، ولكن غادي هذاك راه غارق لتحت، كنجيو في الجبل وكنطلعوا عليه، راه زوين عادي ما يلقاناش غير خارج من قدامه. قول الحاج راه يتزوج. الله يهديك راشد، والباينه تفرط فيه واخا يتزوج غيلقى بحالي. ما الله يهديك. يلقاش. كان قديمة الا حيدتيها المحرات كنتي كتحط على المحرات تاع البهايم ودرتي السكة جديدة غادي تحط بها وعا جوج مطيرات ولا وحده غادي تتعوج. الله يهديك. على شوية. والحمد لله خوت. ونعيمه راه لحقت القياس، كل لحقت عند الناس. الله ويخلينا فرحانين بيناتنا. عندك كاين الريح. شي حاجة الحمد لله. كاين صوت الريح بزاف. الحمد لله. وشكرا على المتابعة ديالكم، وعمي رشيد الله يحفظه ويحفظنا خوتنا المشاهدين اللي معنا. شوف بارك الله رشيد، شوف شوف والله شوف كاين الريح واخا كاين. الشتا راه واش الغروبات كيولات والدنيا خضار. الطبيعة ديالها ما شاء الله بارك الله. اللي دابا راه خرجت. دابا كل هي راه جاية في الجبل على بحمو. وكل شيء مزيان الحمد لله، اللهم لك الحمد اخويا. انا في اي بلاصة الحمد لله، وكنتمناو شي خرجه تعجبكم ان شاء الله. والناس هما دابا كانوا قنطوا من الشتاء، لحقاش هما في الجفاف هذه 7 سنين. الا قنطت هذه راه كانت بكري راه اكثر منك، وكانوا الناس الحمد الله كان على الغيث، دابا ولات السيمه ولات هذه، وكاين اللي مسكين عنده عاد ديور ديال الغيث رابوا ليه، ولكن اللي مسكين ما كاع ما كيدير، بغى يبني المهم اش غنقول بني لكم؟ ما مطلوبش البني. بنتي مسكينه حصلت فيها تتبكي ووليداتها. واش غدير مسكين؟ ورجا في الله يا ربي يا مولانا، ما عندها ما غادي بهيماتهم وكسيباتهم وكل شيء راب ليهم. خصهم مع الخيمة، خصهم يجيبوا لهم شي خيمة. الحمد لله، نتمناو شي مؤمن يوقف معاهم يا ربي. اش قال وليداتها مساكن بحتي يهضروا معنا، راه واخا كنضحك والله رشيد راه ما حاس بيا عقل. وليداتها مساكن كيبكي في التليفون كيغوتوا. وامي ومالك مع داك الطبسيل؟ طبسيل عا قولي لي. سكتي ان شاء الله غيجيب الله تيسير. ياكي. اييه. صافي المهم مشات مع الافلام اخوتي المشاهدين. ايوا اش سوقوها. غندير تنبغي انت عندك تليفون كتدفي وانايا دابا خاصو يكون على الاتجاه ديالو، راه حنا دايرينو على حساب قنزره. الاتجاه ديالو هي قنزره. ايوا مزيان اسيدي، هو قادي قادي. بسم الله يا ربي تسهل يا ربي. ايوا هنا خوتي مرحبا بكم معنا في هذه الخرجه، خرجنا في السطح تبارك الله، شوفوا الاجواء كيفاش تبان ديال البادية والوقت تبارك الله راح تبارك الله ما شاء الله. الدوار كي تيبين من الدوار 260. شوفي سيدي الغير. اصير شي ما يسرك كلها بداته. خلاص دابا حيت ما مربوطش ما تيشدش مرة وكاين الريح بزاف هنا مجهد، عاد نتفرجوا نهار تيمشي لنا يومي. انا خاصنا الطفلة تمشي بحالها. تم الخيط طاح تنصب. اش غنقول لك، عامل كيخرج كلشي سالم وصافي، وما الريح راه كيدوز والتفصيلات خاصة راه غيتصاوب، والحمد لله اللهم لك الحمد. ومعكم خدكم كبيرة بعدي مني انا نتقعد. حي حي اكو عايشه حي. هيا شعل هو طفى. وما هي حارت كل مرة غدا جاية واجي بالك واحد جليجه غتجلج طبسي باش ما عمرو يدور. ما تيصبحوا خاسرين وماشي خليوه في بلاصتو تا تجي وتقاديه ولا كتجي ما عندها باش كدير له، وراه شد زعما انا راه قعدت مرة زعما كنت غادي واي واش هاد الخدمة. واش غنقول لكم، وحده انا معلمي الاول واش غندير؟ المعلمة هي انت عا قادي. ليلى غنتفرج في ميسون وصافي، لما تفرج الجاي راه مشى ليا العقل. هاك يا ميسون. سيري صافي سيري، بغينا نتفرجوا زعما وغنمشيو نتفرجوا في الشهيوات ديال والسعادة، حاجة ما كاينه كلشي تخسر. وهذه عرفتي التفصيل وهاد الحقي والله كوعاز زيتي لحقتي الواد والحمله ديال الواد وتهنيتي. الدم غنلحقوا الساقيه ماشي على الواد والله. ايوا هنا خوتي مرحبا بكم معنا في هاد الخرجه، خرجنا. مرحبا بكم معنا، حنا فوق السطح تبارك الله ولد زوين. انا رانا جلست تنفوق الطبسي. امي اما تصبحتي في هاد الماء بارد هكايا. ايوا واش غندير؟ بغيتي تحلمي بالشباكي؟ بغيت نحلم الليل كله. شوفي كي داروا بالغموله، كلشي غمل علينا، كلشي غمل، دخل لينا الماء. فرحانة بالبلاكارات البلاكارات دخل الماء، ديك الجهة ما مضروباش في المدينة ديالهم من برا. ايوا دخل الماء. ايوا تقلب الماء كنشم ريحه الغموله والله يا ودي. وتي بغيتي ديك البراكانات، انا كون خليتي معاه في الارض وغيبقى مستقطر من الماء وكلشي. غتعرفوا الفرحينات ملي درتي براكانات. براكانات دابا خشاو لك ليدك في الماء على الفجر بين ماشي مشكل، الحمد لله ملي وهاد البلاطو ولا كحل. والله وحده قالت وليا اليوم صبحتي حكه ما حك، ما كاينش الاصلاح، ما كاينش شي حاجة اللي غادا تصايبي بها، ملي صايبناها ونسينا صافي. ايوا تنجبد لك الشباك ولا الميعاد تلقى ريحه الغموله. وهادو اللي خاشين ما عرفتش شحال من عام وما غاشهم براكانات من مطران بحال مكا حنا كانت من ما دخل الغموله المعنا مع معنا حنا اللي غملو. خاصك تفهمي وتكوني ذكية. شنو هي؟ ما ضربش المرطوب من الجهة من ديالي، ما نضربش المرطوب. ايوا تتعطيها الشتا تضرب هذاك الحيط بزاف ودخلت البرودة وريحه الغموله. ايوا من فوق كملت فاني تشدنا داك تبارك الله داك البحر ديال الماء. ما تنسايش راه كلشي غيعطي ريحه الغموله، راه ماشي احنا ماشي كلي احنا اي بلاصة اي بلاصة حيت البرودة. ايوا عندها قول يا امي. برا كان دار فيك خير حكيتي للشباكي ولا تيتباركوا ولا تقلبي بهم البيع. عم يجي الباشر واللي يخرجيهم له قول وكا راه عشريتي من عندك دير التبادل معاه. شتا هذه شهرين بنيتي راه بزاف تبارك الله والحمد لله شكرنا عليها اللهم لك الحمد. واش المواعن كلهم كانوا بحال ما كان على هاد البلاطه الشباكي كلهم كلشي كان داك عيغملوا لنا الملايات والماريو. والله الا خاصنا نهبطوا كلشي ما تحملش باش نهبطوا كلشي نشوفوا الله شنو كاين. وهذوك غيكونوا كلهم اللي فوق البراكانات غيكون كلشي واقع غمل. داك عيغمنا الماريه ونجي الحيط حنايا راني مقلب ليه. اتحدد كلشي. ايوا ها هو خرج تبارك الله الضعف غادي. انت راه غاين معاك في الزلايب رمضان جاي ان شاء الله. ادخل على مبارك مسعود مع الحباب، مع الوجوه، مع الخوت الخواتات. الله يا ربي. ايوا راه باقي له في الجناب من جهة الليل. سكتي في حبيبه. انا ما اوني وجافين ما تخلي حتى حاجة. التماره اللي ضربت اليوم الخوت راه ما كايناش، وليت غسلتهم ونشفتهم. ايوا كلشي انا مشاوره عليه الحمد لله. اللهم لك الحمد. كنقولوا الدار الخدمة كتكوني في شي بلاصة، الخدمة كتبعيها واحد الشيء، اما الدار كتبعيها الرام جوية. وراه الدار راه مكتوبة بسميتك. واعرة. عرفتي علاش مكتوبة بسميتك؟ راه حقاش الجميع والشقه كلشي ديالك انت في الدار. ما كاتبه نيتي لا والو، دايرة نيتي مع وليداتي مع الزوج ديالي. والله يجعل البركة. المهم تكتبيها عليا انا. بسميتي غنديها معايا نهار نشد لاندريتو. ماشي ديال لاندريتو تفضل طيماتو. ايوا ان شاء الله. لا كتبيها عليا امي انا. كتبت على واحد وما نديتها تقريب واحد. علاش؟ خليها فوق مهابكه. ويلي على امي. وانا لا ضيعوني. غتعيشي دائما نهار ما يلحق لاندريت ديالك راه غتمشي. انا خوتي نتمنى هذا الفيديو يكون من الاعجاب ديالكم وتنضحكوا مع الوالد. الله يسمح لي من الوالدين اللي ما عندهمش، الله يرحمهم في هذا رمضان المبارك سعيد. ويخلي عليكم الصحة وبنينا ان شاء الله بحول الله. وهذه هي الطريقة ديالنا مع الحباب، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. وي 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 ودابا عاد بلاطو بان. خايفة عليه ثاني. الله الا تبارك الله. الحمد لله حنا مشاورين، وهي اي حاجة دابا في هذا الوقت ما غضربش نيشان الانسان غيفاقد. ما حيت الشتا كانت مداومه راه شهرين ماشي سهلة، والحمد لله حمدنا الله شكرنا عليها وراه عزنا هي الماء. ومرحبا بكم معنا خوتي وخواتي.